اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم اجعل مصيبتنا في ديننا يا الله يا الله. اللهم تجاوز عنا يا الله. اللهم تقبل دعائنا يا الله. اللهم تقبل عمرتنا يا الله يا الله يا كريم يا كريم. اللهم انك عفو كريم رب العفو واعف عنا. في ريحة شياط صح؟ يا الله في ريحة زي ريحة حريق. يا الله يا رب يا الله. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أرحم الراحمين يا رحمن الدنيا والآخرة يا الله يا الله.